كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو اللي هو عباره على هذه الوصفه ديال اللي يكون معمرين بالكريمه، كيجيو هائلين تقدموهم سواء في الكوتي او كديسير. كما كتشوفوا معايا كيجيو رائعين وسهلين في التحضير، وما نطولش عليكم وندوزو الى كيفيه التحضير والمقادير. وما تنسونيش فضلكم من البصمه. كما كتشوفوا معايا غادي خصنا هاد لاباط فيوتي، وعندنا الماسكاربون، وهنا كريم شونتيي والفراوله والماسكاربون، وهاد القوالب يعني اللي باش اللي هما اللي غادي نستعملهم في هاد الوصفه هذه ديال ليكون. هنايا كما كتشوفوا اول عمليه غادي نشرح الورقه الفيوتي لاباط فيوتي، وغادي نقطعها بحال هكا شرائح على هذا الشكل هكا يكونوا رقاقين. وهنا غادي نبدا ناخذ هذاك القوالب على شكل كون كيما هكايا، ندهنوهم يعني بالزبده، ونبدا نلوي عليهم هذوك الشرائح بهذا الشكل بلا ما نزيرو، نخليهم مرخوفين شويه باش منين يطيبوا يعني تسهل علينا العمليه باش نحيدوا هذاك القالب الكون من هذاك لاباط ديالنا كي تكون طابت. وهنا بعد ما نكملوا هاد الكون ديالنا غادي نبدا نمرمدهم في السكر الخشن على هذا الشكل مزيان من الفوق. ثم على هذا الشكل، وغادي نستمر يعني نفس العمليه حتى نكمل هاد الشرائح ديال لاباط فيتي كاملين.
هنا على ما نديرو ميطيبو غندوز نوريكم يعني الا ما كانوش عندنا ديك القوالب اللي درت بهم ليكون نقدروا نستعملوا غير بابي الومنيوم. تشوفوا معايا على هذا الشكل هكذا. غادي نطوي غير هكذايا ونكون شويه غليظ لهاد البابي الومنيوم، وهكذا نكونوا حصلنا على هذوك القوالب وندوروا عليهم داك الشرائح ديال لاباط فيوتي ديالنا بنفس الطريقه، ما نزيروش عليهم، وهكذا نكونوا حصلنا على قوالب. ندوزو نصاوبوا الكريمه ديالنا. كما شفتوا انا درت 200 مليلتر على حسب هذيك البودره المقدار ديال الحليب اللي نديرو فيها. انا ما درتهاش يعني بلا كريم داك الليكيد، درتها غير يعني بودره يعني واجده نخلطوها مع الحليب باش نحصلوا على كريم شونتيي. وهنا غادا ندوز نقطع الفراوله او الفريز مكعبات صغارين باش كي نديرو في لابوش ديالنا مع الكريم يعني تسهل علينا العمليه باش نخرجوه من لابوش، ما نديروش مرسوات كبار. حتى في المنظر كيجي زوين، تيكونوا هكا مكعبات صغارين. هنا الكريمه كما شفتوا راهي واجده طلعت معنا. وهنا غادي نزيد عليها الكريم ديال الماسكاربون. انا كنخلط فيها هكذا لان كتشوفوا كتكون مجمده مزيان ويعني هكذا شويه. وغادا نزيدها على الكريمه ديالنا وغادا نرجعها للروبو باش نزيد نخلطوهم مع بعضهم. غير شويه هكذا صافي وهي واجده معنا. وهنا غادا نزيد عليها هذيك المكعبات ديال الفراوله صافي، وغادا نخلطهم هكذا ونديرهم في واحد بوش او الجيب الحلواني ونديرهم في الثلاجه كيبردوا معنا باش قد ما بردات قد ما كتبقى يعني قابطه راسها هذيك لا كريم شونتي مع الماسكاربون كتكون بيان فيرم. وما تبقى لي كما كتشوفوا باقي عندي في هذاك البول ديال الروبو باقي عندي الكريمه. غادا كان عندي هنايا اوريو، تقدروا ديروا اي بسكوي عندكم، وغادا نعمر به هاد لي فيغين هكذا. نقدر نحصل يعني اون بليس على واحد ديسير ديال هكذا كريم شونتيي ماسكاربون بالبسكوي اوريو كيجي على شكل تيراميسو. وهنا كما كتشوفوا حنا خرجناهم من الفرن كيجيو على هذا الشكل يعني مذهبين، وداك السكر اللي فوق منه كيعطي حتى واحد المنظر. وصافي نسعفوا معهم باش نخرجوهم من داك القوالب وهذا ونعمروهم هكا عمرتهم بلا كريم بالكريمه. وهنايا هذاك هنا هاد اللي كندير فوق منهم الفراس ديال هذاك اللي يكون يعني هرس منهم غير شويه الراس على ما نجبد داك القوالب واستعملتهم يعني زينت بهم كما شفتوا. انا كنفتتهم على البدايه وكنزين بهم هذاك ليكون ديالنا نتوما كيفاش كيجيو. وهذا هما ليكون بالكريمه قدموهم يعني كديسير ولا في الكوتي وفي مناسبات يعني كيجي رائعين كيعجبوا الوليدات. ونتمنى ان هذه الوصفه نالت الاعجاب ديالكم، ولا عجبتكم وصفه خلوا لي كومونتير ديالكم، ونقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. وما تنسونيش بالبصمه. ثم غادا ندوق معكم واحد الوحده واللي كتوحم تسمح لي وسمحوا لي على شهيتكم كيجيو يعني في واحد القرمشه وديك الكريمه بارده لداخل مع داك الفراوله كيجيو هائلين. جربوهم ما تندموش عليهم. ونقول لكم دمتم في امان الله والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.